النائب العام هياخد بلاغ نبيه الوحش بمحمل الجد، ولا هيحفظ الموضوع؟ هنتابع الموضوع. شكرا لنبيه الوحش، شكرا لدولي شاهين، شكرا لنجيب جبرائيل. طيب، عمركم سمعتوا عن جريمة او ما اعرفش اقول ايه، اغتصاب واحدة فوق ال90؟ انا اول مرة اسمع عنها في حياتي. جريمة اغتصاب حصلت في منطقة المقابر في الخنكة. بتقول نيفين سليم بالمناسبة ان الست ما كانتش لابسة بنطلون ستريتش، ولا كانت ست هاربة من جوزها، ولا حتى طفلة من اطفال الشوارع. حكاية غريبة قوي. تعالوا نشوف تقرير نيفين سليم. تصدق أن سيدة عمرها 95 سنة تتعرض للاغتصاب؟ هذا حدث بالفعل في شارع الشيخ خليل في الخنكة، عندما خرجت حسنى مكي لشراء خبز من الفرن اللي جنبها، فقام عبد الرازق سعيد ويعمل نجار باختطافها وتكميمها والسير بها داخل المقابر حتى وصل إلى هنا، وقام باغتصابها ولم يرحم توسلاتها حتى أنقذها الجيران. شفت المنظر، أنا نفسي أنا عيطت أنا هنا، يعني ما بقتش أتوقع على مؤاخذة إن راجل زي ده او يبص لواحده كبيره زي دي ويجيبها لنفس المنطقه دي، يعني ما حدش يرضاها يعني. لقيتها عماله تستغيث تقول له ربنا عايز كده يا ابني، امري الى الله، وعماله تقول له ابوس ايدك سيبنا لا ست كبيره. في اخر 3 كلمات قالت له ربنا قادر ينجيني منك، ربنا قادر ينجيني منك. في الثالثه كنا دخلنا انا والوسط اهو. واقف متكتف من رجليه، فهياخدوه على الحكومه من غير ما يتضرب، وهم مسكوه ضربوه برضه. بس انا الست دي زي والدتي، فرحت ماسكاه، رحت قعدت اضرب فيه، بهدلته، رحت ماسكه دبشه، رحت قاعده في دماغه بيها، لان الست دي يعني الصراحه والدتنا، مش ست يعني واحده غلبانه هنا كده، لا ده تعتبر والدتنا. التحريات اثبتت ان المتهم زوج واب لبنتين وولد، وتم إلقاء القبض عليه، واعترف في البداية في محضر الشرطة بتفاصيل الواقعة، ولكنه عاد لينكرها أمام النيابة، وهو الأمر الذي أثار استياء أهالي المنطقة. التقيت بيه كان كلامه حضرتك مختلف تماما، يعني متناقض في كلامه. طب أنت ما ارتكبتش الجريمة دي ليه؟ اللي يقول لك لا. طب الناس اللي جريت وراك الشهود يقول ما اعرفش يجري ورايا ليه؟ فهو حضرتك اعترف، الشهود أقروا ارتكابه الواقعة تماما. وهذا الإنسان أنا بعتبر هذا الإنسان مش إنسان، لأن لو إنسان لم يقدم على ارتكاب مثل هذه الجريمة مع واحدة عندها 95 سنة، يعني بلغت من العمر أرزله. يعني طلع أبو المحامي قال لنا وإحنا واقفين وإحنا رايحين النيابة، حولنا على النيابة، قال لك أنا أعمل لكم محضر اختطاف للواد أنا ومحمد، وعرض علينا فلوس أنا ومحمد، ما وقال لك انتم ما رجعتوش على القضيه دي، هنعمل معاكم قضيه واعمل معاكم محضر ضدكم. ودلوقتي لمين الحته هناك وبيقولوا ايه؟ امضوا عشان الراجل ده كويس، الراجل ده ما بيعملش حاجات زي كده. ازاي كويس واحنا شايلين الجثه، احنا شايفين المنظر؟ وازاي محامي يعني بيقولوا الله اكبر ولا في اسلام وعاوز رافع عنه؟ احنا ما بنكدبش، ولا الراجل ده هنعرفه ولا هو يعرفنا. الست دي بقى لها 40 سنه هنا، 40 سنه حوالينا، واخوات واولادها يجوا ياخدوها تقول لهم لا ما بروحش. ما حصلش بقى الايام دي الا يعني بقى لها مسافه كده، فما يصحش كده، يعني مهزله. كان فيها عواميد نور وقطعوها عليها الحراميه، عايزين النور يخش فيها والسور للمقابر. المشكلة تتعدى الآن حادثة اغتصاب إلى مأساة جماعية يعاني منها الأهالي، خاصة منطقة المقابر. الوقت ما فيش أمان، أنا قعدت ابني من المدرسة ومش هوديه إلا على الامتحان برضك وأنا معاه. أنا ماشية وجسمي بترعش عشان أجيب حاجة لبنتي، جسمي بترعش، فأنا ما أعرفش فيه إيه، علامات الساعة ولا قلة خير ولا قلة دين ولا إيه بالظبط. قتل وخطف واغتصاب، حوادث كثيرة تحدث داخل المقابر في ظل استغاثة الأهالي وشكواهم من غياب الرقابة وعدم اهتمام المسؤولين. بس محدش عارف العيب فينا ولا في الحكومة ولا في الزمن اللي يخلي واحد يغتصب ست قد جدته. حسبي الله ونعم الوكيل. نيفين سليم، 90 دقيقة، قناة المحور. شيء صعب جدا ان انت يبقى عندك حاجه زي كده في برنامج توك شو وانت المذيع اللي لازم تتفاعل معاه. ليه؟ لاني مكسوف جدا جدا من حاجه زي كده، وحزين جدا جدا من قلبي، وحاسس ان حدث زي ده لازم يخلينا كلنا نقف ونتوقف ونشوف ايه الحكايه بالظبط.
معالجه امنيه، معالجه نفسيه، معالجه ما اعرفش شكلها ايه، بس مش ممكن. عايز اقول لك ان نيفين سليم كانت بتحاول تعمل مقابله مع الست العجوز ضحيه الاغتصاب اللي عندها 95 سنه، وما قدرتش طبعا، ولادها منعوا الموضوع ده، وهي على كل حال راحت الطب الشرعي، والطب الشرعي بيكشف عليها وفي حاله صحيه ونفسيه وحشه، اسرتها في حاله وحشه جدا جدا، وانا مش مستغرب وكل التعاطف معاهم. بس احنا لازم نسال نفسنا زي الست اللي طلعت في التقرير من شويه، هي قله دين ولا قله ادب ولا قله اخلاق ولا علامات الساعه ولا ايه؟ لازم نقعد ونتوقف ونسال. نيفين سليم ده كان تقريرها عن اغرب ضحايا الاغتصاب، سيده عمرها 95 سنه. وبرده مش هنختم الا لما نقول